المصالح، يعني هو ينتمي لمجال القانون الخاص والأسرة، ولكن يهتم كباحث بمجالات أخرى. منها الآن نجده، أنا تفاجأت لأنه التقيت به في نقاش آخر الآن سيزودنا بمعرفة في مجال القانون الدولي، وهذا شيء فاجأني هذا المساء. إذا هو رئيس قسم القضاء والأسرة في المصالح، أستاذ زائر في كلية متعددة المتخصصات في الملاك، سيقدم لنا موضوع كما قلت تخليق القانون الدولي. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. شكر خاص للسيد الرئيس على هذه المقدمة الجميلة التي ستوقفنا في سوف أحاول أن أختصر ما أمكن الموضوع بحكم إكراهه الوقت. الموضوع الذي سوف أتناوله يتعلق بتخليق القانون الدولي. إذن قبل بحث العلاقة القائمة بين الأخلاق والقانون الدولي لا بد من إعطاء ولو نظرة موجزة على المفاهيم، إذ أن تحديد المفاهيم من شأنه أن يساعد على إضاءة الموضوع. حينما نتحدث عن التخليق فلعل المصطلح الذي يثير النقاش يتعلق بالأخلاق ثم كذلك بالقانون، ولا يمكن فصل الأخلاق عن الدين، وهذا ما سوف نحاول مقاربته في هذا الموضوع. الأخلاق كما وردت في الفكر الغربي مستمدة من مصطلحين اثنين: لا مورال، ليتيك. الأصل اليوناني ليتيكيت. إذن في الفقه وعند الفلاسفة القدماء لم يكن هناك تمييز بين اصطلاح لا مورال وليتيك، لكن الفلاسفة الأخلاقيين المعاصرين حاولوا التمييز بين المصطلحين. فهناك اتجاه أول اعتبر مصطلح مورال عبارة عن جملة من الأوامر والنواهي مقررة في مجتمع مخصوص وفي زمان مخصوص، في حين اعتبر مصطلح إيتيك هو العلم الذي ينظر لأحكام القيم. والحقيقة أن هذا التمييز لا يقف على أساس قانوني سليم، إذ أن هذا المصطلح يؤهل إلى الآخر. الاتجاه الثاني ظهر مع إيمانويل كانت في كتابه La religion dans les limites de la simple raison، وانطلاقا من نظريته في هذا الإطار تم التمييز بين مذهب الأخلاق العامة وبين مذهب السعادة. ولكن كل ما يمكن المرء أن يقوله في موضوع هذا التمييز فإنه لا يمكن تصور حياة طيبة سعيدة من غير أن يكون هناك أمر من الشارع، سواء تعلق الأمر سواء كان هذا الشارع إنسانا أو إلها. التمييز الثالث اعتبر عبارة مورال خطاب معياري يقوم على التفرقة بين الخير والشر، وإيتيك خطاب معياري يقوم على التمييز. قلت مورال خطاب معياري يقوم على التفرقة بين الخير والشر، وعبارة إيتيك خطاب معياري يقوم على التمييز بين الخير والشرير باعتبارهما قيمتين نسبيتين قاصدا إلى تحصيل السعادة لتحقيق الحكمة، غير أن التفرقة بين الخير والخير كذلك لا تقوم على أساس علمي، لأن هذه تؤهل على تلك. لأن هناك اتجاه حديث عند الفلاسفة الأخلاقيين لا يميزون بين عبارة مورال وإيتيك، وهذا الاتجاه ظهر في الولايات المتحدة الأمريكية، غير أن هذا الاتجاه أضاف صفة أخرى إلى عبارة إيتيك، فتحدث على ليتيك أبليك، الأخلاق التطبيقية، وذلك في محاولة منهم لرصد القواعد الأخلاقية في الحياة وكذلك في المهنة وكذلك في البيئة. إلا أننا نقول مع الفقه
الإسلامي على أنه ليس هناك تمييز بين العبارتين معا، وهذا يعود إلى اختصاص اللغة واختلاف اللغة العربية مع اللغة اللاتينية فرنسية كانت أو إنجليزية. إذن ومرد هذا الاضطراب في الاختلاف حول المصطلح يعود إلى أن الفلاسفة الأخلاقيين ربطوا الأخلاق بالإنسانيات خلافا للطبيعيات، وهناك من ربطها بالمعنويات، وغاب عنهم أن يربطوا الأخلاق بالدينيات، إذ أنه لا يمكن أن نتصور وجود خلق دون دين. ومن هذا المنطلق نقول على أنه ليس هناك حدودا تميز الأخلاق عن الدين، فالأخلاق دين والدين أخلاق. من حيث المصطلح القانون الدولي، القانون بصفة عامة ومجموعة من القواعد القانونية التي يضعها المشرع لتنظيم المجتمع، سواء تعلق الأمر بالقانون الداخلي أو تعلق الأمر بالقانون الدولي. كل ما هنالك أن صفة المخاطب أو صفة مصدر القاعدة القانونية يختلف من القانون الوطني إلى القانون الدولي. فالقانون الوطني يحدد العلاقة بين الأشخاص في دولة ذات السيادة، أما القانون الدولي فهو ينظم العلاقات بين الدول أو بين الهيئات والمنظمات التي تفردت أو ظهرت بعد الحرب العالمية الثانية. سؤال مطروح: هل ثمة أخلاق في هذه النصوص القانونية؟ بمعنى هل يمكن أن نتحدث على أخلاقية القانون الدولي؟ أشير وبإيجاز على أن مصدرية القانون الدولي، وأخص بالذكر فقط في جانبه القانون الدولي الإنساني، سواء تعلق الأمر باتفاقية لاهاي أو باتفاقية جنيف، أخذت الشيء الكثير من القانون الدولي الإسلامي، أخذت الشيء الكثير وتميزت عنه بعدة قواعد. فالقانون الدولي الإسلامي ينظم الحالة قبل الحرب وأثناء الحرب وبعد أن تضع الحرب أوزارها. أثناء قيام الحرب حمل الإسلام عدة قواعد تخص إعداد القوة، الرأي والمشورة، الإعلان عن الحرب قبل بدئها، اللجوء إلى الله، الرفق برسل الأعداء، تمحيص القلوب، والخداع. قيام الحرب أثناء المعركة في المنظومة الإسلامية: احترام الكرامة الإنسانية، منع الظلم والإفساد في الأرض، المحافظة على البيئة ومنع التخريب، حماية المدنيين، الرحمة، الأمان ورد الأمانات، والإخلاص. قيم المنظومة الإسلامية بعد أن تضع الحرب أوزارها: حسن معاملة الأسرى، ثم الوفاء بالعهد، وتحريم الغلول، إيثار السلم، حماية الدعوة ومنع الفتنة، إعلاء كلمة الله العليا، ثم الحرية. في هذه المبادئ التي جاءت بها المنظومة الإسلامية يشترك القانون الدولي الإنساني مع القواعد التي تم تحديدها في المنظومة الإسلامية. ويمكن أن نقسم القانون الدولي الإنساني في الإسلام إلى 4 نطاقات. هناك حالات مشروعية الحرب في الإسلام، حالات أسلوب إعلان الحرب في الإسلام، سلوك المجاهدين المسلمين في الحرب، ثم أحكام معاملة الأسرى والغنائم في الإسلام. لعل تحليل كل هذه القواعد يحتاج إلى وقت كافي، إلى أنني سأقف فقط على مقتضى يتعلق بسلوك المجاهدين في الحرب، سلوك المجاهدين المسلمين في الحرب في الإسلام. قام هذا السلوك على عدة قواعد، منها أولا منع الخيانة والغدر، استنادا إلى الآية الكريمة: وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: سيروا باسم الله في سبيل الله وقاتلوا أعداء الله، لا تغلوا ولا تغدروا ولا تمثلوا ولا تقتلوا والدا. قاعدة منع التدمير وإتلاف الأموال، وهي نفس القاعدة التي يقوم عليها كذلك القانون الدولي، تمنع شريعة الحرب في الإسلام مثل هذا التدمير، ولذلك يمنع في الإسلام
يختلف الإسلام عن القانون الدولي. فإذا كانت الحروب الأوروبية لم تعرف حتى أوائل القرن العشرين وجوب احترام طلب الأمان الذي يمكن أن يطلبه بعض جند العدو، بحيث اضطر المتفاوضون في مؤتمر لاهاي عام 1899 لتضمين لائحة الحرب البرية نصا يشجب لجوء قادة الجيوش المتحاربة للإعلان عن عدم قبول طلب الأمان، فإن الإسلام اعترف بهذا الحق استنادا إلى الآية الكريمة: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره. بحكم إكراه الوقت نقول على أن مجموعة القواعد القانون الدولي الإنساني تشترك مع القواعد الإسلامية، وتميز الإسلام على هؤلاء بمجموعة من القواعد. السؤال المطروح: إذا قلنا وأقررنا بوجود علاقة ورابطة قانونية بين القانون الدولي الإنساني والقانون الدولي الإسلامي، إنجاز هذا التعبير، والأخلاق والدين، التساؤل الذي يطرح: لما هذه الحروب ولما هذا الاختلاف بين الأمم والشعوب؟ ملاحظة شكلية أولا، وأن القانون الدولي الإسلامي القانون الدولي الإنساني الموضوع بلاهاي وجنيف يتعين مراجعته من الآن، لأن القواعد التي تم وضعها وضعت بعد الحرب العالمية الثانية، وأفرزت الأمم المتحدة التي تحتاج إلى إعادة هيكلة وإعادة تغيير، لأن القواعد التي أفرزتها الدول والمجتمعات بعد الحرب العالمية الثانية قد تغيرت في وقتنا هذا. ملاحظة ثانية شكلية، هو أنه أصبح تمة إغراق في إصدار النصوص القانونية، في إصدار الاتفاقية الدولية، في إصدار المعاهدات الدولية، وشرع المجتمع في تغييب مصدرية القاعدة القانونية في القانون الدولي. لا يخفي فقهاء القانون سواء في العالم الإسلامي أو في الدول الغربية على أن هناك ارتباط وثيق بين القاعدة القانونية في القانون الدولي وبين الأخلاق والدين، لا يختلفون في هذه القاعدة، لكن يتبين على أن المنحى للمشرع الدولي بدأ يعمد إلى صناعة آلية، وابتعد في صناعته هذه عن المصدر الأول الذي هو الدين والأخلاق. لذلك نرى أن من يعلنون عن هذه الاتفاقيات هم من يسارعون إلى إعلان الحرب، علما على أن الحرب كمفهوم تغير. فإذا كانت قد استندت على مفهوم البارود خلال الحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية، فالأمر يختلف الآن، فالحرب أصبح لها علاقة بالأزرار، أصبح لها علاقة بالغازات، أصبح لها علاقة بالضرب، بمعنى أن هناك خطورة لتحوم حول المجتمع الإنساني. والأخلاق في صميمها ترمي إلى حفظ كرامة الإنسان. لا يمكن أن نتصور آدمية الإنسان دون وجود الأخلاق، فكل خطر من شأنه أن يهدد هذا الوجود يستدعي أن يتدخل المشرع الدولي، سواء في صورة مجموعة من الدول أو في منظمات الدولية، أن تتدخل لإعادة صياغة هذه النصوص وبنائها على معايير أخلاقية ودينية.